السلام عليكم. اذا نبداو ان شاء الله سلسله ديال الدروس على لي زامورتيسمون، درس ديال لا كونطابيليتي جينيرال. دونك نبداو اول حاجه بلا ديفينيسيون ولا التعريف ديال لي زامورتيسمون. L'amortissement est la constatation matérielle de la dépréciation ou de la valeur de certaines immobilisations. إذا l'amortissement هو واحد لا كونستاتاسيون كنديروها au niveau de la comptabilité ديال certaines immobilisations. الوقيته فاش كتكون واحد لا بيرت دو فالور، يعني انه عندي مثلا واحد ليموبيليزاسيون، عندي مثلا واحد الطوموبيله. هاد الطوموبيله الوقيته فاش كنجيبها، فاش كتشرى اوتوماتيكمون، فاش كدوز عندي واحد المده معينه كتفقد واحد الجزء من القيمه ديالها. هاد الجزء من القيمه ديالها هو هاد لا كونستاتاسيون ماتيريال دو لا ديبريسياسيون اللي كنديرو حنايا اون طون كو كونطابل. يعني ضروري خصني نكونستاتي هاد لا بيرت دو فالور. هاد لا بيرت دو فالور الي ماتيريال، يعني كنحسبوها او نيفو ديال الفلوس، كنحسبوها ماتيريالمون. و بطبيعه الحال ضروري كنسجلوها او نيفو كونطابل. غادي نجيو ابخي باش نعرفو كومون كونطابيليزي هاد لي زامورتيسمون. بيان سور les immobilisations peuvent subir alors une dépréciation. Leur potentiel baisse alors avec l'usage ou l'utilisation. أي immobilisation بطبيعة الحال كما قلنا كيفاش عطينا المثال ديال الطوموبيلة ولا السيارة لا فواتور. l'usage ou l'utilisation يعني الاستعمال ديال هاد السيارة اوتوماتيكمون كيؤدي بأنه كتبيغدي لا فالور ديالها، يعني كتمشي القيمة ديالها. كما اي واحد على برا كيشري واحد الطوموبيله كدوز عنده مثلا 3 سنين ولا 4 سنين، ما يمكنش باش يجي واحد النهار ويقول لك فوالا راه غادي نبيعها. مثلا شراها ب 100,000 درهم ويقول لك فوالا راه غادي نبيعها، دازت واحد 3 سنين يقول لك راه غادي نبيعها مثلا نقولوا غاب 95,000 ولا ب 100,000 درهم. هذه امبوسيبل، ما يمكنش. يعني معروفه بانه اون فوا لا فواتور كتخرج من لا ميزون، راه بيان سور غار كطلع كديرها مارش، راه كتبيغدي لا فالور ديالها، كتبيغدي واحد الجزء ديال لا فالور ديالها. دونك الوقيته فاش انا كنشري واحد الطوموبيله افيك مثلا 100,000 درهم كدوز عندي واحد 5 سنين، بطبيعه الحال اقل حاجه ممكن نبيعها، اكثر حاجه هي واحد 70,000 60,000 على حسب الاستعمال وعلى حسب طبيعه الحال كي دايره الحاله الميكانيكيه ديالها. لو بروغري تكنيك، لو بروغري تكنيك اوسي كيساهم في هذه القضيه ديال لا ديبريسياسيون. لحقاش الا خدينا المثال ديال لي بي سي، الحواسيب. الحواسيب بطبيعه الحال كل نهار كيخرج لنا ولا كل مده كيخرجوا لنا حواسيب جداد بانظمه جداد بدي غام بان بروسيسور اللي كل مره كيتبدل. دونك اوتوماتيكمون هاد لو بروغري تكنيك حتى هو تيساهم بواحد الشكل كبير في لا ديبريسياسيون. يعني انا كيكون عندي مثلا، ما يمكنش انا عندي واحد البيسي في الشركه بنتيوم 2 ولا 3 ولا 4، والناس عندهم كاين في السوق دابا كاين الاي 7 سيزيام جينيراسيون جو سي با موا. المهم بطبيعه الحال هذا لو بروغري كيساهم بانه كاينه واحد لا ديبريسياسيون ديال ديك لي موبيليزاسيون اللي عندي. L'entretien et réparation aussi. L'entretien et réparation, bien sûr, à chaque fois, حنايا بطبيعة الحال إلا خدينا ليكزومبل ديال لا فواتور، اشاك فوا حنايا عندنا واحد لونتروتيان ولا واحد لا ماشين كيلكونك كنجيبوها في الاول جديده، من بعد il subit plusieurs entretiens plusieurs réparations. يعني هنايا اوتوماتيكمون راه كتفقد من القيمه ديالها. La dépréciation de l'immobilisation en question est constatée par l'amortissement. Celui-ci consiste à répartir le coût du bien sur sa durée probable d'utilisation selon un plan d'amortissement. يعني كنقولوا هنايا بانه هاد لا ديبريسياسيون دي موبيليزاسيون ولا هاد فقدان ديال القيمه
ديال هاد ليموبيليزاسيون ديالنا كنكونستاتيوها كتكونستاتا لامورتيسمون، يعني كنحسبوها بداك لامورتيسمون. و اش كنديرو؟ كنعطيو هاد ليموبيليزاسيون كنعطيها واحد لا ديوري دو في معينه. كنقولوا مثلا هاد ليموبيليزاسيون عندها 10 سنين، وكناخدو كل عام شريناها بانكو، خديناها بواحد الثمن، خديناها مثلا 100,000 درهم. كنقولوا بانه هاد 100,000 درهم غنقسموها على هاد 10 سنين، كل عام غتمشي ليا من ديك 100,000 درهم غتمشي ليا فيها 10,000 درهم، حتى نكمل 10 سنين. ديك الساعات كتولي عندي لوكو ديال داك لو بيان كيولي زيرو، يعني كيولي بانه كيتامورتا توتالمون selon bien sûr un plan d'amortissement. غنجيو من بعد نعرفوا شنو هو البلان d'amortissement. champ d'application: les biens amortissables. Les biens amortissables sont des éléments qui subissent des dépréciations par suite à des causes indiquées précédemment. يعني les biens اللي كيتامورتاو هنايا هما لي زيليمون كي سوبيس دي ديبريسياسيون، يعني اللي كيفقدوا واحد القيمه من اللوكو ديالهم، من الثمن باش شريناهم. il s'agit pour l'essentiel des valeurs immobilisées corporelles، يعني دوك لي فالور ديال لي زيموبيليزاسيون كوربوريل هما اللي تيكونوا في الاساس اللي تنخدموا عليهم لي زامورتيسمون في لا كلاس 2 ديال لي زيموبيليزاسيون. في لي زيموبيليزاسيون كوربوريل هما لا بلوبار دي طون فاش كنخدموا عليهم لي زامورتيسمون، que ce soit le matériel de transport, que ce soit matériel outillage مثلا، mobilier de bureau، matériel informatique. هادو كاملهم كنديروا عليهم لي زامورتيسمون. هادو ce sont des immobilisations corporelles. Il y a des exceptions bien sûr، des exceptions لهاد la règle ديال les immobilisations corporelles. عندنا مثلا il est très important d'indiquer qu'on a deux exceptions essentielles par rapport aux immobilisations corporelles, à savoir les terrains, les terrains ou le fonds commercial, terrain ou le fonds commercial, ou les immobilisations financières en troisième lieu. هادو بطبيعة الحال ما كنديروش عليهم لي زامورتيسمون، هادو ما كنطبقوش عليهم لي زامورتيسمون لحقاش عندنا بالنسبة لو تيغان ما تيفقدش القيمة ديالو تو سامبلومون. انا شريت مثلا واحد البقعه ارضيه اليوم شريتها ب 10 المليون، غدا ولا بعدو ابخي ان اون ابخي 2 ans 3 ans ماشي كتفقد القيمه ديالها. ماشي بحال لا فواتور شريتها اليوم كدوز عندي عام 3 سنين كتفقد القيمه ديالها، العكس تماما هنا بالنسبه لي تيغان. بالنسبه لي تيغان من بعد هما اش يوقع ليهم تتزاد القيمه ديالهم. لا ميم شوز بالنسبه للفون كوميرسيال. لو فون كوميرسيال انا خدام باغ اكزومبل عندي ان سناك، عندي واحد لو سناك معين، واحد لو سناك عندي انا تنخدم فيه. بديتو اليوم خدام فيه، غدا بعدو تيتزادو عندي لي كليون انسي دو سويت. العام الاول العام الثاني واحد الوقيته بغيت نبيعو. هاد لو فون كوميرسيال في الاول كان كيساوي واحد الثمن، يعني الساروت باش كندوي بالعاميه داك الساروت في الاول كيكون عنده واحد الثمن. من بعد اش تيوقع؟ من بعد الوقيته فاش كيتزادوا عندي لي كليون كيولي المحل مروج، بطبيعه الحال هاد لو فون كوميرسيال ولا هاد السيرت راه كيتزاد الثمن ديالها ماشي تينقص. لي زيموبيليزاسيون فينونسيير هادو ان اوتر كا، هذا واحد لو كا اخر اللي ما كنطبقوش عليهم لي زامورتيسمون. انما هاد لي 3 هادو بثلاثه اش كنديروا عليهم سو كون ابل لي بروفيزيون. هاد لي بروفيزيون غادي نتعرفوا عليهم في درس اخر ان شاء الله. L'amortissement d'un élément de l'actif résultant de causes dont les effets ne sont pas jugés irréversibles est constaté par une provision pour dépréciation. يعني بالنسبه لهادو راه كنطبقوا عليهم بطبيعه الحال une provision. نجيو la terminologie relative aux amortissements. Donc بالنسبه لهاد لا تيرمينولوجي عندنا عديد من المصطلحات اللي كنستعملوهم في لي زامورتيسمون. دونك اون فا افوار بوزوان في هاد الدرس ديال لي زامورتيسمون
دونك خصنا نتعرفوا عليهم، خصنا نعرفوا كل حاجه اش كتعني باش لقيتو واش غنخدموهم يجيونا ان شاء الله، يجيونا لي زامورتيسمون بساط ونمشيو معاهم شويه بشويه. دونك اول حاجه هي لا دوري d'amortissement N. C'est la durée conventionnelle de dépréciation de l'immobilisation amortissable. بالنسبه لا durée d'amortissement هي واحد لا durée conventionnelle، يعني اللي كنحددوها حنايا كتحدد de dépréciation de l'immobilisation amortissable. نعطيو امثله باش نفهمو مزيان. مثلا في لو ماتيريال دو ترونسبور لا دوري d'amortissement ديالو يعني المده فاش غتمشي القيمه ديالو نهائيا هي 5 سنين. يعني من فاش كنشريوه السنه الاولى كيدوز عندنا 5 سنين اوتوماتيكمون هنايا مشات ليا المده ديال مشات ليا القيمه ديالو. شريته مثلا ب 100,000 درهم، فاش كيدوز عندي 5 سنين كتولي القيمه ديالو صفر. هذه هي لا دوري d'amortissement، هذه هي المده ديال لامورتيسمون. وفي كل عام مثلا هنايا كل عام راه كتمشي ليا فيه 100,000 درهم مقسمه على 5، يعني اللي غتعطيني 20,000 درهم في كل عام كتمشي ليا فيه 20,000 درهم. لي فخي بريليمينير هادو كنحدو ليهم اونتر 3 و 5 ans، هادو بين 3 و 5 ديال السنوات. نجيو لا دوزيام نوسيون هي لا فالور دونطري ولا لا فالور دوريجين. هادي سي لا ميم شوز بحال بحال. هاد المرات غتلقاو لا فالور داكيزيسيون ça reste ولا لو كو d'acquisition نيت كيما دايرين هنايا بحال بحال. Le montant pour lequel un élément d'actif est inscrit dans les comptes au moment de son entrée dans le patrimoine. يعني مثلا غنشري واحد لا فواتور، بطبيعة الحال فاش غنشري واحد لا فواتور il va être inscrit في le compte de 1340 les immobilisations ديالي اللي هو ماتيريال دو ترونسبور. ديك لا فالور باش كان كيتانسكرا النهار الاول، يعني باش كنديرو باش كنسجلو عندي في لو باتريمون ديالي في لو بيلون ديالي في لاكتيف ديالي، هذيك هي لا فالور دوريجين ديالو. يعني اون فالور دوريجين اللي كتكون واحد لا فالور دوريجين اللي كتكون بيان سور اور تاكس. هذه هي لا فالور ديالو، هذه هي لاكيزيسيون ديالو، يعني لا فالور داكيزيسيون ديالو. Le coût d'acquisition est égal au prix d'achat majoré des frais accessoires nécessaires à la mise en état d'utilisation du bien. في بعض المرات مثلا par exemple ممكن par exemple هنايا شرينا واحد لانستالاسيون تكنيك ب 500,000 درهم et a été installé à 30,000 plus des frais d'importation de 20,000 dirhams. يعني هنايا واحد الشركه مثلا شرات واحد لانستالاسيون تكنيك، واحد لا ماشين مثلا ب 500,000 درهم، و جا واحد السيد دار لنا لانستالاسيون ديال هاد لا ماشين ب 30,000 درهم و دي فري دامبورطاسيون. هاد لا ماشين شريناها من برا جاتنا بدي فري دو 20,000 درهم. دونك هنايا باش غنحسبوا لا فالور دوريجين ضروري خصنا نجمعوا هاد لي فري كاملهم. كنجمعوا البري داشا اللي هي 500,000 بلس لي فري اكسيسوار. فري اكسيسوار هنايا اشنا هما لي فري دانستالاسيون بلس لو ترونسبور ديالها. يعني غنجيو وغنديروا لا فالور دوريجين اور تاكس est égal à 500,000 plus 30,000 plus 20,000 qui est égal à 550,000 dirhams. هذه هي لا فالور دوريجين باش غادي ندخلوا هاد لي موبيليزاسيون في لو باتريمون ديالنا ديال لونتربريز. Après, l'annuité d'amortissement d'une immobilisation. L'annuité ou bien la dotation, ممكن نسميوها la dotation باش سي لا ميم شوز بحال لانويتي بحال لا دوطاسيون. غتلقاو بعض المرات كالكولي لانويتي، بعض المرات راه تلقاو كالكولي لا دوطاسيون، راه سي لا ميم شوز بحال بحال. L'amortissement est constaté à la fin de chaque exercice comptable. Le montant d'amortissement d'une immobilisation pratiquée à la fin d'un exercice donné est appelé annuité d'amortissement. L'annuité d'amortissement est généralement calculée grâce à un taux d'amortissement. Donc, بالنسبة للانويتي هي داك l'amortissement qu'on constate à la fin de chaque exercice comptable. يعني l'exercice ديال واحد السنة معينة
كنكونستاتي واحد لامورتيسمون، كنكونستاتي واحد لانويتي. مثلا نعطيو مثال، عندنا اون فواتور d'une valeur de 100 000 dirhams. On vous demande de répartir cette valeur en valeur constante sur 5 ans. يعني حنايا عندنا هنا لا durée de vie ديال هاد لا فواتور غدوز 5 ans باردون 5 ans. يعني في هاد 5 ans كل عام شحال خصنا نكونستاتيو في لامورتيسمون ديالنا. هادي هي لانويتي. يعني كناخدو ديك 100,000 درهم كناخدوها. On peut facilement faire 100 000 divisé par 5 qui est égal à 20 000 dirhams. هذه هي لا دوطاسيون ديالنا ولا لانويتي. يعني بالنسبه لي زاني ديالنا لي 5 اني غادي غنقسمو ديك 100 000 على 5 ans. يعني لا بروميير اني ديال في لامورتيسمون ديالنا غتكون 20 000، لا دوزيام اني غتكون 20 000، تروازيام اني انسي دو سويت جوسكو سانكيام اني 20 000 درهم. يعني بانه كل عام كناخدو 20,000 درهم هي اللي كنكونستاتيو، هي اللي كنديرو في لامورتيسمون ديالنا. دونك او بو دو 5 ans اون اورا 100 000. يعني الا قسمنا ديك 100 000 على ديك 5 سنين بطبيعه الحال راه 100 000 في لا سانكيام اني راه il perd لا فالور ديالها. ما غاديش نبقاو نسجلوها في لي زامورتيسمون. لو طو d'amortissement. Le taux d'amortissement aussi il est très important. C'est un coefficient exprimé sous forme d'une fraction ou d'un pourcentage par lequel on multiplie la valeur à amortir pour calculer l'annuité d'amortissement. Le taux de pourcentage هو واحد لو طو اللي كنحسبوا به ديك لا دوطاسيون ولا ديك لانويتي اللي دوينا عليها ديك الساعات. يعني هو باش كنحسبوها شاك اني. مثلا نكون خدينا ليكزومبل بريسيدون، عندنا لوطو هو هذا كيساوي 100 سور ان، ولا ممكن نلقاو 100 سور دي. يعني هاد ان اش كتكسبريمي لينا هي لا دوري دو في ديال داك لو ماتيريال ولا ديك لي موبيليزاسيون. هاد ان هي لا دوري دو في ديال ديك لي موبيليزاسيون. يعني مثلا باغ اكزومبل بالنسبه لينا هنايا لهاد ليكزومبل اللي خدينا قلنا si on a n est égal à 8 ans، يعني عندنا مثلا واحد لو ماتيريال كيفما كان مثلا عندنا واحد لا ماشين لا دوري دو في ديالها هي 8 سنين. الوغ لوطو ديالها غادي يكون 100 ديفيزي باغ 8 كي va être égal à 12,5%. يعني كل عام من هاد 8 سنين كتفقد 12.5% ديال القيمه ديالها. مثلا نكون خدينا ليكزومبل بريسيدون. هاد ليكزومبل عندنا لو طو غادي يكون بيان سور 100 ديفيزي باغ 100. يعني هنا كناخدو بالمعنى 100%. 100 ديفيزي باغ 5 ans. 5 سنين لحقاش هاد لا فواتور ولا هاد الماتيريال دو ترونسبور فيه 5 ans. إلا ديفيزينا 100 sur 5 غتعطينا 20%. يعني كل عام غتمشي لينا 20% ديال 100,000 درهم كما درنا نيت هنايا. ها هي كل عام كتمشي لينا 20% ديال 100,000 هي 20,000 درهم. Après غنشوفو l'amortissement cumulé. C'est la somme des annuités d'amortissement pratiquées depuis l'entrée de l'immobilisation dans le patrimoine de l'entreprise. Cette somme ne peut jamais excéder la valeur d'entrée. L'amortissement cumulé هو واحد l'amortissement تنحسبوه على plusieurs bien sûr على plusieurs années. كنجيو مثلا السنة الأولى si on prend عاوتاني هاد l'exemple نيت باش نشرحو به l'amortissement cumulé. جينا العام الأول عندي 20,000 غادي يكون هو l'amortissement cumulé ديالي الكيمول d'amortissement. العام الثاني لانويتي عاوتاني فيه 20,000 كنزيد 20,000 الاولى لهاد 20,000 كيعطينا 40,000. يعني بشحال تامورتا ليا هاد لو ماتيريال، شحال وصلنا في لامورتيسمون ديالو، وشحال مشى ليا في لا فالور دوريجين ديالو. كنجيو للسنه الثالثه كنجديد 20,000 اخرى. لامورتيسمون كوميلي غادي يكون 60,000 كنجمع الاولى زائد الثانيه زائد الثالثه
كنجي الرابعه عاوتاني 20000 كنزيدها عاوتاني الاخرى كنجمع هادو كاملهم كيعطيني 80000 حتى للسنه الخامسه كيعطيني 100000. وهنا شفنا بانه cette somme ne peut jamais excéder la valeur d'entrée. يعني l'amortissement cumulé ما عمرو يفوت ليا لا فالور دوريجين. وهذه سي تري امبورطون لحقاش هي باش كنفيريفيو واش عندي صح حتى في لي بلون دامورتيسمون فاش كنخدموا عليهم. La valeur nette d'amortissement ou la VNA à une date donnée, la VNA égale la différence entre la valeur d'entrée et le montant des amortissements cumulés. La VNA اش كتعني بواحد الطريقه مبسطه هي شحال بقى ليا، شحال القيمه اللي بقات ليا في ديك لي موبيليزاسيون، القيمه الفعليه ديالها، يعني اللي مازال ما تامورتاتش، اللي مازال ما مشاتش ليا القيمه ديالها. يعني مثلا في هذه الحاله مثلا دوزنا هذا العام الاول داز مشات ليا 20000، شحال غادي تبقى ليا القيمه الفعليه ديال لي موبيليزاسيون ولا ديال الماتيريال؟ هي لا فالور دوريجين اللي هي 100000 كنقصوا منها 20000، يعني 80000 هي القيمه الفعليه اللي بقات ليا. جينا مثلا العام الثاني هنايا، جينا لا دوزيام اني، شحال هي القيمه اللي بقات ليا؟ كناخذوا لا فالور دوريجين كنقصوا منها الكومول دامورتيسمون، يعني هذه زائد هذه، يعني 100000 ناقص 40000 غيعطيني 60000 tout simplement. On a donné l'exemple. Pour l'exemple précédent, si on demande de calculer la valeur qui reste à récupérer après 3 ans d'amortissement, après 3 ans, on a déjà amorti 20 000. يعني 20 000 مشات العام الاول زائد 20 000 الثانيه زائد 20 000 ديال العام الثالث كتعطينا 60000. دونك il reste la valeur d'origine هي 100000 كنقصوا منها الكومول دامورتيسمون كيعطينا 40000. سي لا في ان ا. هذه هي لا فالور نيت دامورتيسمون، يعني القيمه اللي بقات ليا فعليه، اللي بقات ليا من ديك لي موبيليزاسيون ولا من داك الماتيريال دو ترونسبور في هذه الحاله، في هذا لوكال اللي عندنا. دونك لا في ان ا اي لا سوم كي ريست ا امورتير après une certaine période d'amortissement. VNA est égal à valeur d'origine moins cumul ou la somme d'amortissement. Le cumul d'amortissement. وهاد لا ريغل elle est très importante بالنسبه لينا في لي زيكزيرسيس. هادي واحد لا ريغل اللي كتخرج لنا بزاف ديال لي زيكزيرسيس. هاد لا ريغل ديال VNA est égal valeur d'origine moins cumul d'amortissement. Le plan d'amortissement. La dernière chose بالنسبه لهاد لا بارتي الاولى ديال هاد الدرس، plan d'amortissement, la répartition systématique du montant amortissable sur chaque exercice pendant la durée d'utilisation du bien constitue le plan d'amortissement de l'immobilisation. هنا le plan d'amortissement هو واحد الجدول كنخدموا عليه. مثلا عندي واحد l'immobilisation فيها لا durée de vie ديالها 5 سنين، يعني كنقسموا ديك لا فالور دوريجين كنقسموها على ديك 5 سنين. كل عام كنشوفوا شحال غادي تمشي لينا في لامورتيسمون ديال داك لو ماتيريال. مثلا باغ اكزومبل هنايا فاش دوينا على لي 5 ans الماتيريال دو ترونسبور ودرنا بانه كاين واحد لا فالور دوريجين ديال 100000 وكل عام كتمشي ليا في لامورتيسمون 20000. دونك حنايا كنقسموا هاد 100000 تنقسموها على 5 ans. سي ان طابلو اللي غادي نتعرفوا عليه من بعد ان شاء الله بواحد الطريقه مبسطه، وان شاء الله باش نحاولوا نفهموه مزيان لحقاش هو حتى هو سي اون نوسيون تري تري امبورطونت. Ce plan prend la forme d'un tableau préétabli، يعني واحد الطابلو اللي كنديروا فيه بزاف ديال لي زانفورماسيون. هاد لي زانفورماسيون كاملهم اللي كاينين هنايا ضروري حنايا كنديروهم تما، كنديروهم في لو طابلو faisant apparaître le montant des amortissements successifs، يعني l'amortissement cumulé successif ديال كل عام، يعني كل عام كنديروا l'amortissement ديالو شحال، leur cumul, le cumul d'amortissement à la fin de chaque exercice, ainsi que la valeur nette d'amortissement en résultant. يعني حتى لا VNA ضروري غادي نديروها. دونك جيسبر بانه هاد لابارتي ان شاء الله تكونوا فهمتوها. هاد لانتروداكسيون اللي il est très très importante باش نفهموا بزاف ديال لا نوسيون في لي زامورتيسمون.
باش ان شاء الله في لا فيديو الجايه ان شاء الله نخدموا على لي مود دامورتيسمون، سافوار لو مود لينيير و لو مود ولا لو مود كونستون و لو مود ديغريسيف. هاد لي دو مود اللي هما لا باز ديال لي زامورتيسمون ان شاء الله. دونك جيسبر بانه فهمتوا هاد لابارتي مزيان، et je vous retrouve ان شاء الله في لا فيديو بروشين.